السلام عليكم، كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا فيديو جديد على قناتكم لميا شانيل. نبداو الفيديو ديالنا بالصلاه والسلام على رسول الله. غنشارك معكم في هذا الفيديو التنظيف، يعني اخر التنظيفات قبل شهر رمضان، وهو التنظيف ديال بيت الكلاس. قلت نشارك معكم في هذا الفيديو، لكن غادي نشارك معكم البنات في هذا الفيديو واحد المكنسه الكهربائيه، واحد المكنسه واحد العجيبه او سبيراتور اللي يعني كتمكن لك انك توصلي الزرابي بلا ما تمشي عاد تحكي وديري الماء. يعني غير بشويه الماء كتمكني انك توصلي الطبيه ديالك او الموكيط ديالك، يعني بلا ما تحتاجي الماء. وهنايا في هذا الفيديو غادي نشارك معكم هاد السبيراتور هادي او المكنسه الكهربائيه، وغادي نستعملها في هذا الموكيط هذا اللي كتشوفوا دابا في بيت الكلاس. غادي تكتشفوا معايا هاد المكنسه هادي. هنا بطبيعه الحال خرجت كاع المطارح اللي في البيت، يعني حيدت السلامط، ويعني بقى ليا هنايا الموكيط. وهذه هي البنات هاد المكنسة الكهربائية العجيبة اللي الصراحة زوينة بزاف. كتمكنك انك تغسلي الطبية ديالك او الموكيط بلا ما ديري يعني قوة الماء وديري هكا تحكي. يعني هذه الا ما بغيتيش تغسلي الطبية ديالك كتستعملي هاد المكنسة هذه. هانتوما كتشوفوا يعني الشكل ديالها. بالنسبه لمين خديناها من هادوك ديال يعني دوك اللي كيبيعوا داكشي ديال تركيا، راه كيدوروا في المغرب كامل. خديناها من عندهم البنات. بالنسبه لهاد التيو ديالها كما كتشوفوا ديال انوكس، راه صحيح البنات. وكطولوه كي بغيتو هكا باش ما تعذبوش. يعني ما تبقاوش تحضروا باش الظهر ديالكم ما تضركمش هكا. وفيها هاد المطه ديالها هكا، فيها هاد البونجات هادو، وهذا هو الشكل ديالها من الداخل. وبالنسبه للبنات الطريقه ديال الحلان ديالها كتحلوها. يعني هنايا كنوريكم الطريقه باش تحلوها. هنا غادي تحلوها على هذا الشكل هكا كما كتشوفوا. كنحلوها هكا من الجناب النقطه ديالها ولا الموتور ديالها. وبالنسبه للطريقه ديال الاستعمال ديالها البنات كتجيبوا كديروا فيها لتر من الماء، يعني فقط لتر من الماء، ما تزيدوش على لتر من الماء. ومن بعد كتستخدموا يعني في الاول فاش خديناها كيعطيوك معها واحد المعطر، واحد 2 قراعي. من بعد تسالى داك المعطر يعني كتعوضيه بصاني كروه او شي معطر عندك في الدار. هنايا غادي ندير صاني كروه البنات، يعني بعض القليل من صاني كروه وماشي بزاف البنات. صافي هذا هو القياس اللي غديروا فيها. هذا كتعوضي بداك المعطر اللي كيعطيوك في الاول، كتعوضي هكا بصاني كروه ملي ما كيكونش متوفر عندك. صافي البنات هانتوما كتشوفوا وضعت فيها الماء. ومن بعد البنات غادي نسدها كما كتشوفوا، نرد ليها هاد المطه ديالها وغادي نسدها باش غادي نستعملها في التنظيف ديال هاد الموكيط. بالنسبه للماء البنات ضروري ملي تكملوا وتنظفوا بها غادي تخويو داك الماء. وهانتوما كتشوفوا هذا الراس هذا اللي عندها هذا هو باش غادي تجمع داك الوسخ اللي في هذا الموكيط. غادي نركب ليها من بعد غادي تشوفوا معايا يعني الطريقه باش غادي ننظف هذا الموكيط. يعني ما فيهاش يعني العذاب، ما كتحضريش يعني داك التيو ديالها طويل وكتنظفي بكل سهوله. من بعد البنات ما ركبت ليها البريز وضعت فيها الماء وصاني كروه، غادي نخدمها من هاد البطونه هذه الحمراء، هي باش عطيتها انها دير التشغيل. يعني من ثم غادي تشغلوا هاد السبيراتور. صافي وكتبقى تستعملوها بهذه الطريقه هذه. كدوزوا على الموكيط ديالكم كامل او الطبيه، يعني اللي حبيتوا انكم تغسلوه كدوزوا على الاماكن كاملين.
فاش دوزت الموكيت كامل غادي نحلها باش غادي نخوي داك الماء. غادي تشوفوا معايا بعدا الماء يعني تشوفوا انها نطفات مزيان. شوفوا الماء راه موسخ يعني راه نطفات مزيان. هاد الموكيت هذا غادي نخوي هاد الماء البنات، وغادي نعاود نجدد الماء ونعاود ندير لتر اخر من الماء، ونعاود ندير القليل من صاني كروه باش نعاود ندوز المرة الثانية، نعاود نغسل بها نشطب بها الموكيت ديالي، او نغسل بها الموكيت يعني للمرة الثانية باش غادي ننظف مزيان هذا الموكيت هذا، يعني بلا ما نحتاج انني ندير له قوة الماء. صافي البنات كنعاود نركبها من جديد، ونعاود البنات ندوز للموكيت للمرة الثانية والاخيرة، ونعاود نخوي داك الماء ملي ننظف الموكيت كامل. هنايا غسلت الموكيت ديالي مزيان، يعني دوزت له جوج مرات. يعني من بعد ما دوزت له جوج مرات وبدلت الماء كما شفتوا معايا هنايا، صافي كنطوي الموكيت ديالي وغادي نطلعوا البنات للسطح باش يتشمش هكا شويه على ما نسيق البيت ونحكها مزيان. يعني ما شاركتش معكم التنظيف ديال البيت، يعني بغيت نشارك معكم غير هاد المكنسه هذه. نتمنى ان شاء الله يكون هذا الفيديو نال اعجابكم. هنا البيت البنات من بعد ما سيقت فرشتها ودرت هاد الطلانط هادو وهاد اللحوف هادو. وانتم كتشوفوا الموكيت رديتو راه نقي البنات، يعني تنقى غير بديك المكنسه بديك سبيراتور. وصافي هذه هي البيت البنات من بعد ما سيقت ونظفتها مزيان. ايوا نتمنى هذا الفيديو يكون نال اعجابكم، ولا عجبكم الفيديو البنات ما تبخلوش عليا بلي لايك ديالكم والدعم ديالكم، وبارطاجيو الفيديو البنات مع الاهل والاحباب. واللي كيشاهد القناه ديالي لاول مره ما تنساوش تشتركوا في القناه باش تكبر العائله ديالنا. وبهكا نتخمال ديال قبل رمضان ونقول لكم البنات عواشركم مبروكه، رمضان مبارك سعيد، لا يدخلوا علينا وعليكم بالصحه والمغفره. ونكون هنا وصلت معكم لنهايه الفيديو. حتى الفيديو القادم بحول الله، خليتكم على خير.